انا ازاي بس ما كنتش باكل الاكلات دي؟ السليج السعودي شبه الكشك عندنا بس طعمه خطير يا جماعه، مختلف خالص. مع الدقوس والفراخ المحمره انا اكلته بطريقتين، بس هعمله معاكم بالطريقه اللي حبيتها اكتر وهي اللي فيها الكشنه. كل مدينه في السعوديه بتعمله بتركات مختلفه عن التانية. هنشوح الفراخ مع فصين كده 3 من المستكه وشويه سمنه ومطيبات، هكتبها لكم على المقادير تحت الفيديو. بعد كده ننزل عليها بالميه، نغمرها كويس كده بكمية مية حلوة ونسيبها تستوي براحتها. واخر حاجة نظبط الملح ونطلع الفراخ على جنب. نصفي المرقة من المطيبات وننزل فيها بالرز المصري اللي غسلناه ونقعناه حوالي 10 دقايق. نسيبه على نار هادية يستوي، وده المطلوب، ان الرز يبقى سواه عامل كده تحسوا ان هو عجن شوية. هننزل عليه بقى بالحليب بالتدريج، ويا ريت يكون حليب بخير وكده، ونظبط الملح وكم معلقة من القشطة، وكل شوية تقلبوه لحد ما يوصل للقوام المطلوب ده. نيجي بقى للفراخ، نعمل لها خليط كده من الصلصة والبهارات والزيت وندخلها الفرن تتحمر. وفي الوقت ده نحضر الكشنة. سمن بلدي، كان فص من مستكة، بصلة، ونسيبهم كده البصلة تدبل، واخر حاجة نزود لها معلقة من الصلصة ونقلبها كويس. ممكن تزودوا ليمون مجفف مطحون. بعد كده بقى ننزل بقى بالرز بتاعنا ونطبق الأكلة في الصينية على وشها الفراخ والكشنة. بجد لازم تجربوها، وبس كده.